غنشوفو الشابتر متعلقة بسيكل دي غوش سيديمونتيغ في لاجيوديناميك اكسترن أو دورة الصخور الرسوبية. إذا كما كنعرفو لي غوش سيديمونتيغ سي تخوف على سيرفاس دو لا تيغ، كتكون في لا سيرفاس دو لا تيغ في سطح الأرض، وكيوقع لها ليغوزيون يعني التفتت، كتفتت افيك لو طون، يعني افيك دي مليون داني كيوقع لها التفتت. من بعد هادوك النواتج اللي ديال التفتت كيوقع لهم لو ترونسبور ا ديستونس، يعني كيتنتقلوا عبر مسافات سوا باغ لو سوا باغ لير، يعني بالهواء او الماء. ومن بعد هادوك النواتج ديال ديك الصخره الام اللي تفتت كيوقع لهم لا سيديمونطاسيون ولا كنسميوه لا دياجينيس، يعني كيتجمعوا من جديد وكيعطيونا دي غوش سيديمونتيغ جديده. يعني هادشي اللي غنشوفوه بالديتاي كيفاش كيوقع. هاد لي غوش سيديمونتيغ ابري لا تكتونيك دي بلاك، يعني ابري مثلا لا سابديكسيون دي بلاك اوسيانيك سو اون بلاك كونتينونتال، هاد لي غوش سيديمونتيغ كتحول لي غوش ميتامورفيك نتيجة ديال لا تمبيراتير وديال لا بريسيون، اولا كتحول لي غوش ماغماتيك نتيجة ديال لا فيزيون دي غوش باغ لا تمبيراتير. اذا غادي نبداو لالتيراسيون ميكانيك او التفتت الميكانيكي، كيفاش كتفتت هاد الصخور ميكانيكيا. اذا غنشوفوا واحد الفرق بسيط كاين بين الكلمه ديال l'altération و l'érosion. اذا l'altération correspond à la transformation d'un roche sain، واحد الصخره كتكون مير يعني صحيحه، سواء كانت سيديمونتير ولا ميتامورفيك ولا ماغماتيك، à des produits d'altération sans mobilisation، يعني كتفتت بلا ما يتحركوا دوك النواتج ديال التفتت المسافات. وعندنا فيه دو تيب، l'altération mécanique ولا l'altération chimique. بالنسبه لليغوزيون هو كيكون التفتت، كيكون l'altération، ولكن avec la mobilisation des produits de l'érosion. هذيك النواتج ديال الصخره اللي تفتت يعني كيوقع لهم لو ترانسبور، ولكن سون موديفيكاسيون شيميك دي مينيرو، بلا ما كتغير ديك المعادن اللي كتكون لنا لا غوش ميغ، الصخره الام اللي وقع لها ليغوزيون. اذا الفرق بين لالتيراسيون و ليغوزيون هما بجوج بينهم لالتيراسيون، غير ليغوزيون افيك لا موبيليزاسيون دي برودوي دو ليغوزيون، يعني دوك النواتج ديال التفتت ديال الصخره كيوقع لهم لو ترانسبور. غادي نشوفوا l'altération ميكانيك ولا كنسميوه لا ديزاغريغاسيون ميكانيك. في كيكون في المناطق اللي فيها فور ريليف، اللي فيها التضاريس بزاف وما كيكونوش فيها لي فيجيتو بزاف، في بالكوفير فيجيتال، وما كيكونش كتكون فيها كذلك درجه الحراره مرتفعه امبليتيد تيرميك. اذا هاد l'altération ميكانيك فيه بزاف ديال الانواع. فيه لي فارياسيون ديورن دو تمبيراتير، يعني التغير ديال درجة الحرارة بين النهار والليل. فيه لالتيرنونس جيل دي زون، يعني كما كنعرفوا المياه مرة كيوقع لها جيل مرة دي جيل، يعني مرة ذوبان مرة تصلب. كاين لا كريستاليزاسيون دي سيل، التبلور ديال الأملاح. كاين لا فراغمونطاسيون باغ لي كورون دون اودير. اذا غنشوفوا هاد العوامل بالديتاي. اذا غادي نبداو بلي فارياسيون ديورن دو تمبيراتير، كيفاش كتادي لالتيراسيون ميكانيك دي غوش. كما كنعرفوا ان لا تمبيراتير في النهار كتكون مرتفعه تري زيلفي، وفي الليل كتكون منخفضه. اذا هذا كيؤدي للريشوفمون ديال لي غوش في لو جور في النهار، ولو غوفخواديسمون في لا نوي، وكتبرد في الليل. اذا هاد لالتيراسيون ولا لا فارياسيون ديال لا تمبيراتير اونتر لو جور اي لا نوي كيؤدي للتفتت ديال الصخور، لالتيراسيون ميكانيك، كنسموه تيرمو كلاستي. كاين كذلك لالتيرنونس جيل دي جيل، لو انفلتري دون لي فيسير دو لا روش. اذا كما كنعرفوا ان المياه كتدخل في التشققات ديال الصخور وكيوقع لها سوليديفيكاسيون، يعني جيل يدي جيل، مره كتصلب مره كتذوب. اذا هذا كيؤدي الى لالتيراسيون ميكانيك ديال لي غوش، كيؤدي للتفتت ديال الصخور، كنسميوه كريو كلاستي كما كنشوفوا في هذه ليماج. هذا كريو كلاستي ديال الغرانيت. كاين لالتيراسيون اللي مرتبط بلا كريستاليزاسيون دو سيل. هاد النوع كيكون في المناطق اللي فيها بزاف ديال لي سيل، يعني الاملاح، بحال مثلا لي بور دو مير بجوانب ديال البحار ديال لي زوسيان ديال المحيطات. اذا هادوك لي سيل
كيوقع لهم لا كريستاليزاسيون او نيفو دي غوش، ومع لوطون كيأديو للتفتت ديال هاديك لي غوش اللي وقع فيهم، اللي وقع التجمع ديال هادوك لي سيل فيها. هذا كيتسمى اولو ولا الو كلاستي، الو كلاستي. كاين كذلك لالتيغاسيون بيو ميكانيك، بحال اللي كما كنشوفوا هنايا في ليماج. اذا هاد لي غاسين ديال لي زغبر كيوقع لهم، يعني كيوقع لهم الانغراس في لي غوش، كيأديو للتفتت ديال هادوك الصخور. هذا كيتسمى التيغاسيون بيو ميكانيك، يعني مرتبط بلي زغبر. كاين لالتيغاسيون دير ولا كنسميو ايغوزيون يوليان، يعني الحد مرتبط بالرياح. هذا كيكون غالبا في المناطق الصحراويه. اذا النتيجه ديال الرياح بشكل دائم كيؤدي لالتيغاسيون ميكانيك ديال هادوك لي غوش. كما كنشوفوا لهاد غوشي كنسميوه شامبينيون، هي يعني نتيجه ديال الرياح انها كتضرب في في ديك المنطقه اللي لتحت ديال لاغوش، اذا ادت تكون واحد الصخره على شكل شامبينيون بحال واحد الفطريات. كاين لالتيغاسيون المرتبطه بلي كورون دو، هادي كما كنشوفوا هنا هاد الصخور اللي كتكون في الشواطئ. اذا النتيجه ديال الاصطدام ديالها مع الماء ديال الامواج، يعني بشكل يومي، مع الوقت كيوقع لها لالتيغاسيون ميكانيك، يعني كنسميوه مرتبط بلي كورون دو، حتى هو داخل في لي زالتيغاسيون ميكانيك. اذا هنا غادي نكونوا كملنا من هاد النوع ديال الالتيغاسيون ميكانيك. غادي من بعد نشوفوا لالتيغاسيون شيميك.